ايوه الاخوان، السلام عليكم. فيديو جديد ان شاء الله. و كما وعدتكم في الفيديو اللي كنت وقيله في جينيسيس، قلت لكم باغي ندير لكم فيديوهات على كيفاش تشري طوموبيل، كيفاش المهم تسوقها، دوز بها اوقات واعره، وفي الاخر ترجع فلوسك افيك ان نيكست. الدراري جيت لكم بواحد الطوموبيل غتعجبكم بزاف. الدراري في المغرب عز عليهم وحتى هنا يعز عليهم. دونك اش وقع ليا؟ برومييرمون الدراري اللي وقع لي انا ما عنديش البيرمي، مشى لي البيرمي، داكشي علاش تكالميت على لي فيديو شهر وشي حاجه، ما ديبريميت، ما عندي لا بيرمي، ما يمكنش نخرج، ما يمكنش نمشي دريفتي، ما يمكنش نجيب طوموبيلات. دونك تكالميت كنبقى في الدار، ولكن ان شاء الله ما بقاش لي الوقت بزاف، وغادي نعاود نرجع البيرمي ان شاء الله. و سي با مال سا. دونك اش كندير دابا؟ حيت في هذا الوقت فريمون ما قدرناش نلقاو كراج مع الدراري. دونك كل واحد باقي في دارهم كيشري طوموبيلات، كيحطهم كل واحد كتحط طوموبيلات قدام الدار. دونك ما يمكنش نشري شي بروجي كبير، كنشري طوموبيلات اللي كتجيبهم فيهم دي بتي بروبليم، كتقدر تصاوبهم قدام الدار ولا كتمشي للكراج كيتصاوبوا دغيا، ماشي شي حاجه تري كومبليكي. دونك اليوم جيت لكم بواحد الموديل واعر تناسد على فاليز. المهم داري اول مره غادي نشري الطوموبيل هي فولكسفاجن جي تي اي. نخليكم مع الفيديو ان شاء الله. ليتس جو. خارج لي زياد فودي مهزوز طاير ديما مطايف مع جيرانها، كابر مع ولاد الناس فيهم في عين ديال الهايش ما شفت جيرانها، وحداني الجحد ما كنبغيناه، باقي صغير وباغي الموت جيت شديناه، داري فولا بران سارق ديما مهبران، حيت شكون راجل كبار ما عنديش اختيار باش ندور في الدار، سي صحيب الوقت الدار. دونك داري اليوم في الكراج ديال ادم. ادم جاي اطلع لكم واحد الكراج ناضي. كانوا فيه لي بروجي. مرحبا بكم. الدراري كاع اللي بغاو بنوات ديال ليفات ديال الصيف، بو امبورط لي بتيت ريباراسيون فيت في، ادم راه ديما موجود، عندهم مع الميكانيكس في دي زاني كيفيد لا ميكانيك. دونك الدراري راكم عارفين ادم، الدراري ديال موريال عارفين ادم، اللي بغى شي بنو كيجي عنده. دونك داير هذا الموديل 2007 جي تي اي اللي عارفين داير 2 لتر توربو. حنا ما عندناش هنا جي تي دي ديزل، دونك هذا غير ليسونس. حنا ما كاينش ديزل اللي كتقدر تشريهم بحال هكا كوبي ديزل في هاد لي زاني، كاين كيحطوهم غير في الجيتا. الجولف كيديروها جي تي اي بحال هكا، كتجي هذه فيها الجوانط ماشي ديال دوريجين، هاد الجوانط شويه كبار 17 بوس كما كيبان لك هنايا خارجين، ومهبطه فيها الغابيسمون، فيها لي غوسور تين اللي كيكونوا خضرين. هابطه شويه يعني سيكوريتير، ما هابطاش بزاف انك سي با اسي باش الطوموبيل تقدر تدوز في لي دودان، ولكن سي بارفي. لونسيان بروبريتير كيما عرفوا انا ماشي داكور مع لافي ديالو، حاط لها دي بوكيت سيت ماشي تري كونفورتابل ديالي كي نديروا لي فواياج ولا كيسوق الطوموبيل شاك جور. جو بونس با كسي بون تحط دي بوكيت سيت كوم صح، حيت كيضرك ظهرك، حيت ظهرك ديما كيبقى تو دغوا، وما فيهمش لي بون شوفون، يعني كتحيد لاسبي ديال لي بون شوفون. اي ترويزيام تروك ما كيبقاوش فيهم لي زيرباغ، يعني الطوموبيل ديريكتومون كتشعل لك لا لوميير ديال ليرباغ، اي سا سي ان بروبليم. مي لونسير عطاني لي بون ديالي اللي كانوا قدام، غادي نعاودو نرجعوهم ان شاء الله. خصنا غير نقادو ليه هاد الفيسات هنايا وشويه تعربيز اللي هو دار. مي ابار سا الفيديو ديال لا فيديو داير راكم عارفين انك شي طوموبيل اللي داير كيشوفوا في لي ماركات كيسحب لهم. الا بغيتي جي تي خصك فريمون تشريها 5000 6000 دولار 7000 دولار، سي با فري، سي كون ميم فيزابل. لو بروبليم ديالهم ان لو بروميير تروك اللي خصك تشوف هاد لي موديل هما لي تايمين شان كيموتوا ليهم، بومبا لويل كتموت، عندهم فريمون دي بروبليم دو موتور. طونك لو بروبريتير كان il a fait tous les entretiens ديال الموتور ما كيديرش دي بروي بيزار، ما عندكش دي ميس فاير، توت لي بوبين دابا كلهم خدامين مزيان في لي 4 سيلندر، و كتحس بها حتى في لا بويسونس. التايمين شان اللي كتكون ميته، راه الطوموبيل كتكون فريمون لا مواتي ديال الباور ديالها كيكون مشى. سي با مال سا. موتور دوريجين داير لها بتي كول دير انتيك، بتي انتري دير، ça fait pas de mal.
وداير ليها عندي فيها لا كلوتش ستاج 2 حيت لا كلوتش ديجا دوزوها وعندها بروغراماسيون. هو قال لي بروغراماسيون ستاج 2 ولكن انا جو بونس غير فيها بروغراماسيون ستاج 1 اي دمي حيت ستاج 2 جو بونس با كو سي ستاج 2 حيت هادي جو بونس 1 ستاج 1 اي دمي سيلون لا بويسونس انا كيفاش سكتها كنحسبها بحال فيها غير بروغراماسيون لا بروميير بروغراماسيون اللي كدير. دونك سي با مال سا الدراري. لو بروبليم اللي في الطوموبيل خصني نجي لي بروبليم حيت دابا قلت لكم غير لي بون شوز. البروميي بروبليم ان عند البيرينغ اون اريير الرولمون نورمال لور ميت عليها ولكن في هاد لي موديل الدراري اللي عارفين راه ساهل باش دير هاد الموديل ساهلين باش دير لهم لورما ساهله باش دار. وعندها دوزيام بروبليم عندها دوزيام بروبليم ما كاينش الشوفاج ملي كدير لا فان كتدور الفرفاره ما كاين والو. هادو عندهم بروبليم ديال لا ريزيستانس ديما كتموت ليهم. ديال فولكسفاغن راه ديما عندهم دي ريزيستانس كيخليو لي ريزيستانس عندهم في الدار باش الا وقعت شي حاجه تكون واجده يحطوها. دونك هذه خصها الريزيستانس باش تعاود تخدم ليا الشوفاج على الانتيغ. دابا راه ليفير خصني الشوفاج. و تروازيام تروك هي ستارتر ديالها مشى. بون الدراري دابا هذا الفيديو فريمون ما عرفتش غنديرها سور اون بارتي ولا دو بارتي ولكن دو بارتي تكون مزيانه. ما غنقولش لكم عندي كل سيمين ولا دو سيمين المهم في الشهر غيكونوا مينيموم دو فواتور اللي غادي نشري والدراري يقدروا يشوفوا الطوموبيلات اللي تقدر تشريهم وتبيعهم فاسيلمون. دونك بحال الطوموبيل انا في لافي ديالي كتباع فريمون فاسيلمون حيت اللي سوقوها لي جون الغول بيان فهمتي عندك بزاف ديال لي زاستوس و اون ميم طون داير اللي فريمون كي غاليريو عندهم ان بتي سالير بحال عندهم لي ديبونس اكسيتيرا ان بتي سالير. الا كنتي كتشري طوموبيل تعاود تبيعهم اون ميم طون كتسوقهم يعني اصلا الطوموبيل ما تباعت الا الطوموبيل ما تباعتش تقدر تكارديها وصافي ترولي بها حتى شي نهار تبيعها ما كاين حتى مشكل. دونك سي سا يعني ما عمرك ما غتكون خاسر اصلا انت شاريها بثمن اللي مزيان بزاف و سي سور كو tu peux la garder. بحال دابا انا الطوموبيل ما تباعش سا مديرونج با نكارديها نروليها شاك جور سا مديرونج فريمون با ولا تباعت نقدر الله تباعت راه مزيانه ما كاين حتى مشكل. المهم اليوم فريمون اورجونس رويال خاصني فريمون نبدل لها ستارتر. وصلنا لنوفمبر ديسي دو جور غتدخل ديسمبر وحنا كاينه لا لوا ديال لي بنو ديفير خصك تحط البنوات ديال ليفير وهذه ما فيها غير البنوات ديال ليتي وملحو سي ما فيهم والو. دونك غنحطوا ليها بنوات ديال ليفير بنوات اللي في الطوموبيل قيله 235 شي حاجه 245 17 غنحاول نحط شي وحدين ماشي لارج بحال هادو باش ما يبقاوش يتحردوا ليا مع لي زال حيت هادي ملي كتحط عليها بزاف ديال كتعمر لا فاليز هي مع الصباح تحردت ليا حيت كانت عامره بالبنوات. دونك داير كنهضر بزاف عارف بقاو معنا دابا غنوريكم كيفاش كنديماري الطوموبيل. عندك دوز اسيس ديال الطوموبيل كيفاش ديماري اما تدفع اما شي واحد يدفع معاك وديماريها بلومبرياج تطلق لومبرياج وكديماري ولا لاستيس اللي كنتي بوحدك. انا نوريكم الدراري كيفاش كنديماري غادي تضحكوا عليه يلا بقاو معنا. بون الدراري عاد بغيت غنوريك كيفاش ديماري الطوموبيل بوحدك بلا ما تدفعت بلا ما يدفعوا يمشي لك ستارتر ديماري يمشي وديماري بوحدك بلا ما يدفعوك الناس. كيفاش غدير لها انا غنوريك يلا وريني نشوف. برومييرمون خاصك كابلا بوستي وطورنوفيس صافي وليديك خص يكون عندك اليديك طوال تورنوفيس وكابلا طورنوفيس وكابلا بوستي سي تو وديماري الطوموبيل وتغدي ديماري. يلا وي درنا لومبرياج درت عصا ديتها مع الكرسان الكوسان باش ديتيكتي لومبرياج افونسيتو دابا هي مكلوش صافي سير. اذا دورتي لا كلي كتسمع بسم الله الرحمن الرحيم. والله الا نوض هاد الدراري بلا ساروت. شكون اللي بغا ديماري كاع علاش ما خصكش ديمارها واش سوات هاد الدراري. دونك الدراري بقاو معايا نمشيو نكزو شويه و نصاوبوا الطوموبيل خصنا نصاوبوها اليوم امبوسيبل نبقى بحال هكا خصني فريمون نصاوبها اليوم. دونك الدراري بيس. بون الدراري انا وصلت للسكراب الطوموبيل سكتات لي شي ثلاثه ولا جوج ولا ثلاث مرات في الطريق ولكن ماشي مشكل. كما كتشوفوا الدراري ما عرفتش علاش دابا في لافيراي كاين شي بزاف كاين 190 بزاف البياز ديال 190 ولا موجود ولا هو مليوحين. هاد الدراري هذا يغلق يديروا لي رونجي جداد داري 190 الدراري. كاين وحده هنا وحده زرقاء لهي
ووحده كري. عارف الدراري في موريل كاين بزاف اللي عندهم 190. الوغ جيو تاخذوا البياس ديالكم. دونك داري بقات لي واحد الحاجه اخرى، خدت لقيت الديماغور ا ديستانس، با ديماغور ا ديستانس مي ديماغور ديال 2 لتر. هذا خارج من 2 لتر توربو مانويل، دونك ما خدتش لا شونس ناخذ واحد اوتوماتيك. وبقى لي واحد الحاجه، ما عنديش شوفاج في الطوموبيل، هذه هي لا ريزيستانس اللي قلت لكم، ولكن كما كتشوفوا عامره بلا غوي وهذه كاع مشقوقه. دونك هذه ما عرفتش واش خدامه، خصني نشوف شي حاجه مزيانه. كاين واحد الجيطه هي لقيتها نقيه، نمشي نشوف واش الريزيستانس ديالها جديده ولا لا. الدراري الحرب لقيتها مع الطوموبيل، ولكن راكم عارفين ما خصناش نابوندونيو. ومهم بقات ضراني في راسي الطوموبيل ما تصاوباتش، وانا باغيها تصاوب. دونك شريت ليها ها هو هنايا الرولمون ديال اللور، راه شريت لها رولمون واحد اخر، ها هو بياسه جديده. شريت لها الرولمون ندير لها شونجمون دويل. فريمون الرولمون ديال الفولكس فاغن فريمون ساهل، ساهل مي اون ميم طون بعض المرات كيتعنكش. عندك هنايا هاد البولون كيكون هنا، كيكون محطوط بحال هكا، خصك تشري ليه لوتي ديالو بيزار. هو هاد لوتي اللي كتشوفو مزيان، هاد لوتي فريمون بيزار، كتحطو هنايا وكتدور. خصك ديفيسي هنايا لي تريي وديفيسي غير شويه هنا هاد لابغاكات باش شويه يتهز بحال هكا ويخرج لك الديسك. كاين شي موديل بعدا كتجرع الديسك كيخرج. مي الدراري غادي نانستاليو دابا البيرين الرولمون جديد، وغنشوفوا واش فيها صداع. و اون ميم طون واحد الدري صاحبي الله يجزيه بخير عطاني هاد البياسه اللي كانت خاسره ليا، اللي خاسره دابا في الجي تي اي هنايا كاع معوجه. دونك عطاني هاد البياسه، انا كانت عندي كاع معوجه، دونك غادي نقادوها. عطاها لي غراتويتمون، قال لي خلصني ما والو. اليوم الدري كتساق الطوموبيل ويبدا دير طر، بدات كدير واحد الصوت كبير، وكانت كترولي على 3 سيلندر. دونك مشات ليها بوبين دالوماج، والدري اللي عطاني هاد التيو حتى هو عطاني لي بوبين دالوماج، حتى هو فابور عطاني بوبين دالوماج حطيتهم فيها ويتخدم ديريكتومون. دونك فريمون الطوموبيل ما بقى دينك صوبت ليها فريمون كلشي، ما بقاش فيها بزاف ديال الحوايج اللي كيخصهم يتصاوبوا. الغولمون كان خاسر صوبناه، الشوفاج خاسر كان صوبناه حتى هو، ديمارور خاسر صوبناه حتى هو. دابا بقاو لي بتي ديتاي، يعني فريمون خصني نرجع ليها نحيد ليها هاد لي سياج باكي، حيت سياج باكي ما كيتحطوش في جي تي اي. المهم حيد لها السياج باكي، نرجع لها السياجات ديالها. هاد لي سياج نخليهم للصيف، الا لقيت شي طوموبيل ديال الدريفت نحطهم فيها. المهم سياج باكي غادي يتحيدوا، نرجعوا لها لي سياج دوريجين باش يولي عندنا لي بون شوفون، داكشي راه عارفين مع ليفر. بنوات ديال ليفر ركبناهم، الجوانط صافي ولاو فيهم بنوات مزيانين. دونك ما بقاش بزاف نتصاوبوا، باقي غير واحد بتيت كولاج دويل، ما عرفتش واش جاي من الفلتر ديال الزيت، ولكن هادشي اللي كاين. دونك دراري غادي نبدل غير الغولمون فيت في، من بعد ندير لكم نحط لكم الكوبرو في لا لوميير، نسمعكم الصويت ديال الطوموبيل، ومن بعد غتكون سالات لا فيديو. دونك دراري تهلاو في راسكم، نتشوفوا في الفيديو الجايه اللي غادي تكون الطوموبيل ديجا واجده للبيع، وغادي نوريكم كيفاش تحطها للبيع، كيفاش المهم كيفاش تصرف فاش بغيت تبيع الطوموبيل، وغنشوفوا شحال غتجيب لنا ديال الفلوس. دونك داير تهلاو في راسكم، وداير اللي في مونريال اللي بغاو شي جي تي هانتو شفتوها كاع لي بروبليم راه وريتكم فيها، وريتكم كاع لي بروبليم اللي كاين في الطوموبيل نحيلها كترولي مزيان. دونك نشوفوا في البروشين فيديو ان شاء الله. وراكم عارفين انستغرام calmi.usams راه حاطين لكم غير لتحت. دونك نتلاقاو في انستغرام ديالي وفي الفيديو الجاي ان شاء الله. تشاو.